كيف أعرف إنه الله بحبني؟ بما أنك مهتم في الموضوع معناته بحبك. بما أنك تبحث هل هو يحبني، إذا أنت في الطريق الصحيح. وبدي أعطيك أنا طرف الخيط. إذا أردت أن ترى عند الله مقامك فانظر فيما أقامك. إذا عم بشغلك بالطاعات، بمر عليك يومك في شوية حسنات، في تسبيح، في ود، في عطف، في رحمة، مصلي صلواتك، كنت بارا حنونا سهلا لينا، إذا الله بيحبك. وإذا كنت تبتلى فهو يحبك. في ناس الله ما بيبتليها، هذول حياتهم خطيرة جدا. إذا كنت في إدبار عن الله وكنت صاحب سقطات وعثرات ولم تكن مبتليا فاحذر، فقد تكون مستدرج إلى النار. ممكن يكون الله مستدرجه، نسأل الله العافية. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. خطير أن الإنسان ما بيكون خطير. يبتلى. أحيانا من علامات الحب الابتلاء. وكم في الغيب من تيسير عسر ومن تفريج نائبة تنوب ومن كرم ومن لطف خفي ومن فرج تزول به الكرب.